كنا في التسعينات نعرفوا كروسه واسمها كورونا عادي. يا حشرة. راني ناكل فاكهة بلا ما نوصل خو، نكذب على خويا. هذه لا حياة في الدين. خايف من الكورونا؟ مانيش خايف منها parce que حاجة تاع ربي. oh my God، دوك ربي بعث لك المرض، هذا المرض ربي اللي يمدو، مرحبا به، ويا ناس سالكين به. انا كاع ما دخلتش في راسي ولد عمي، انا نخدمو في الشارع والقوت تاعنا منا وكاتبات الحق، بنادم راه قاعد بديناه وكاتبات الحق، ما ندير ماسك ما نديره ما والو، انا قاعد كيما هاك، قاعد يمدوه لي ما نديرهش، شنو يمدوه لي ما نديرهش. الوضعية إن شاء الله ستتحسن من 15 يوم ولا 20 يوم. وعلاه؟ فهمني. لأن يقال بأن الفيروس هذا كورونا فيروس عنده لما تجي السخانة ربما ينخفض عدد المصابين. Oh my God. انا مريضه وما لبستهاش. وعلاش؟ ما نقدر لهاش. يا عمري. بصح باش تحمي روحك. ما نقدرش. مش عندك مرض انت؟ Dialyse دايرة. ما كيش خايفة على روحك؟ الخوف من ربي. وعلى ماكش داير كمامه؟ نديرهاش يا خو، ما نديرهاش، عايش بقدرة ربي، كي نديرها باك نموت، كي نديرها باك نموت. كي نديرها باك نموت، بالك ما نموتش. ان شاء الله بربي. عايش بقدرة الله عز وجل خو. المرض هذا احنا ما يخلعناش خويا. انا عرفته والله ما عرفته. كي تكون صغير ويماك تقول لك كي تقبع نجيب لك واحد، هذا هو الواحد. انا لازم ما نكذبش عليك موسوس. يعني غير جا المرض شريت الكمامة. غير جا المرض شريت الكمامة. يعني غير جا المرض شريت الكمامة. غير جا المرض شريت الكمامة. كمامات اقتصادية جودة عالمية، كمامات كورونا اكسترا، كمامة واحدة بينك وبين صاحبك. هذه ماشي كمامة، هذه كورونا اكسترا. المسؤولين نقولها في الناحية تاع التواصل تاع التربية الصحية، رغم وانا دكتور بينا شنو فتحي نقولها، عندنا من احسن نظام صحي في العالم. والله ما سمعتك. عندنا من احسن شنو احسن احسن نظام صحي في العالم. والله غير على بالك مني ذاك دوخني انا، تبان لك شغل كاع ماكش عايش معنا على بالك. عنده قريب 50 سنة وهو موجود وحققنا انتصارات، والله العظيم انتصارات. مانيش نهضر شغل هذاك تاع ال football. قلت لك الطاليان ثاني المرض هذا كانت متهاونه بالمرض، ما على بال ما كانتش كاسه مع به، كانوا normal الشعب يخرج، دوك الطاليان كلش مغلوق parce que كانوا متهاونين بالمرض. حنا ماذا بينا نوعيو الناس. انا كيفاه؟ متهاونين بالمرض، حنا ماذا بينا نوعيو الناس. انا لا واثقة من نفسها، مش واخد بالها. انا عندنا ما حنا ما حنا الايمان يامنوش. ماشي مخدوم. انا personnellement ما نعتمدش على الطليان في هاد. دوك انت معليش راكي متقبله المرض واسمه، لكن تقدري تحمليه تدير المنزل، تدير خاصة كبار السن، كبار نفس السن. النقطة. بالعكس انا نشوف باللي كي نبدا نزيد له اهمية راني نعطي له طاقة للمرض. كيفاش؟ كي نبدا نزيد له اهمية راني نعطي له طاقة. يا خويا شوف كاش واحد يضربني كاش ثقة للراس، راني نوم ولا شنو هذا؟ ما نديرش احتياطات، ما نديرش احتياطات. وعلاه؟ فهمني. parce que ما كاش منها كورونا هذه. راك تشوف واحد الشجرة هنايا، ايه نحيها وضربني بها للراس يرحم بابا. واحد كيما كاش نهار جابوا لنا واحد قال لك هذا وميت بالكورونا. انا هذاك يهضر ينقذ لي الوطا normal. عطاونا عطله باش نتفاداو الكورونا. وانت يا سي محمد واش؟ ما نخافوش، كاين ربي. راك تشوف هذاك الروشي لا وليه، ايه اضربني به للراس يرحم والدين والدين. واعيين ودينا le risque. علاه؟ علاه؟ parce que ماناش باغيين نقعدوا غير في الدار مبلعين على رواحنا.